السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جيناكم فيديو جديد ديما مع eFootball 2025 2026. ندخلو المحاولات يومية، من محاولات يومية نديرو البينالتي هادي gauche droite، نديروها droite. احكمها باينة باينة، احكمها ديما البينالتي كيما هكا. نديو ال cadeau تاعنا باه نروحو ندورو عليه كالعادة. اللي يشوف الفيديو هذا يشترك معنا في القناة دعما وليس أمر باه يوصلكم الجديد التالي. نروحو حنا صح للصندوق، عندنا محاولة يومية، مكافأة اجتياز الطريق تاع راوول. هذه محبوا لي يمدولنا راوول، تنتهي خلال 233 أيام 3 ساعات. مليحة خلاص. استلام الكل، من استلام الكل نروحو للمهمات. مهمات عندنا زوز، عندنا رمز قوة قبل التحديد 20 في، وعندنا إكمال الهدف كيف كيف بعد استلام الكل. العودة دوري eFootball. نزيد نروحو للعقود ونشوفو les joueurs اللي حطو كالعادة. هذا من اللاعبين جاء مشاهدة الإعلانات، حنا عطاونا هذا راهو كوستا عندنا déjà، ومن بعد نحينا الإعلانات، وليت ماشي مداير ميزة الإعلانات اللي تدي بها les joueurs. هذا always هاني عندي دركا لفة مجانية وما حابش نلف، تما حاطينه غير هو. وهذا كيما لفيت عليه اللفة الأولى بعد ديت هو ميشيل always تاع فرنسا. هذا عنده قوس به من بعيد تجي طولة في الشبكة، راه قوة في التقواس. هذا كيما كولر في البيوت، هذا قوة في التقواس. زيد ينتهي في 6 أيام و3 ساعات. نروح ترى ندخلو واش حطو كي كالعادة. راهو حطونا نيمار تاع البرازيل، نيمار جونيور، وحطونا باول مالديني، وحطونا راول تاع الاسبان، مالديني تاع الطليان، وحطوا. خلينا من الموضوع هذا، نحكيو لكم على اللاعب الاسطوري تاع كل سمانة. عندك نيمار LMF 87، كي تحاول كي تطورو يوصل لك ل103، 103، 104. مالديني 102، هو درك LB هاو 86، حاطينو LB على les ailes مش في l'axe. و CF l'attaquant neuf راول تاع الاسبان. زيد نزيدو ترى نخرجو نشوفو واش حطو الاخر. normalement هذا برك تاع نهار الاثنين، هادو شفناهم تاع كولر وبيكام. ندخلو هادي نشوفو واش حطو. هادي شفناها. هذا سيمونز تاع لا هولند، عندك هاري كاين، وعندك اون بلاك. هادي تاع ليميات كوينز وردت. هذا هو واش حطو السمانة هادي، هادي هي اللي كاين. نروح ندورو هضرة على راول، يعطيونا راول باك اخويا. راول يا راول يدورنا عليه قدام خطرة. هذا وش فارغ سيء، لا قتلتيونا بالجوال الفارغ هذا، لا وش فارغ، هاي باينة باينة تكمل كيما هاك. حنا عندنا 182 coins ما فزدوش بها. بالخميس كون يحطو joueurs ملاح نديوه، نكتفيو بهذا. وكالعادة ديما اللي يشوف الفيديو يدير لنا اشتراك للقناة باه يطلع الفيديو، وديما نقولوها دعما وليس امرا. اللي عجبتو القناة والمحتوى تاع eFootball يدير abonner، اللي ما عجبوش المحتوى ما يديرش. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.